طاحت بالسرى، روس طارت، جثث طاحت. الخيل الشردت وصل، الخيل الشردت وصل. هي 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 هي. الخيل شردت وصلت، الخيل شردت وصلت. نعم نعم حجي، احسن. نعم. بهذه هاي الاهاسيج الحماسية اللي تبعث العزيمة في قلوب الزائرين من اجل ان نشد العزم للزوار الامام الحسين عليه السلام. الامام الحسين عزم، الامام الحسين اصرار وقوه. بارك الله بكل من يبذل حتى لو كلمة، حتى لو ايماء لتشجيع زوار الامام الحسين.